ها البكالوريا 12 عام ديال القراية، وها الدبلوم ديال تقني متخصص عامين ديال القراية، وها الدبلوم ديال l'informatique عام ديال القراية. المجموع هنا شحال من عام؟ هنا كاينه 15 عام ديال القراية وعامين ديال l'expérience ديال التجربة وديال العمل. وكتجي شركة واليوم كدير لي اكبر شمس العشية، شركة كدير لي اكبر شمس العشية وقعت لي في الحياة ديالي. البارح كتصل بيا واحد الشركة وكتقول لي عدنان مبروك عليك راك تقبلتي في l'entretien، كتقول لي مبروك، وانا فرحت من القلب ديالي وقلت الحمد لله الحمد لله يا رب. قلت لهم شنو المعمول شنو خاصكم؟ قال لي غتجي تجمع لنا الوراق. شنو هما هاد الوراق؟ غتجمع لينا حسن السيرة زائد الراديو ديال الصدر زائد فوتوكوبي ديال la carte، photocopie ديال البكالوريا، فوتوكوبي ديال الدبلوم، بزاف ديال الوثائق اللي طلبوهم لي. قلت ماشي مشكل غادي نوض نجمعهم، ولكن المهم هو اني غادي نخدم. نضت مع الصباح مشيت، اول حاجة درتها درت الراديو ديال الصدر، مشيت درت الراديو على الصدر، ومشيت من تما لل commissariat وخديت حسن السيرة ب 30 درهم، وهذا الراديو ب 120 درهم، و8 تصاور ب 40 درهم، وفوتوكوبي ديال la carte وال RIB، و photocopie ديال la carte ديال la CNSS. وتخيل معايا هادشي كامل النهار كامل وانا كنجمع فيه وانا صايم. وقالوا لي خاصك نهار الجمعة في الصباح تبدا معنا مع 7، قال لي نهار الجمعة في الصباح تبدا معنا مع 7، خاصك ضروري تكون نهار الجمعة. اليوم فقت الجمعة في الصباح فرحان وكنقول الحمد لله يا ربي واخيرا لقيت خدمة. شديت الطاكسي مشيت للشركة، دخلت autorisation المسائل ديالي كاملة، السلام عليكم وعليكم السلام. انا البارح اتصلتوا بيا وقلتوا لي اي عدنان اي وقف هنا الله يرضي عليك وانا ندير ردوا عليك. واخا بقيت واقف نقول لكم تقريبا شي 2 ساعات ولا ما شنو. في الاخر خرجت عندي ال sécurité قالت لي يا عدنان اسمح لينا كنعتذروا منك راك ما تقبلتيش، وها البكالوريا وها الدبلوم وها المسائل، علاش ما تقبلتش؟ في الاول اختي ملي دوزت l'entretien قول لي اخويا ما تقبلتيش، قول لي اخويا اسمح لينا ما نمشيش انا نجمع الاوراق، علاش انا غادي نخسر 400 درهم ولا 500 درهم ونهاري وطالع وهابط ونضيع وقتي، وفي الاخر نجي عندكم وتقول اسمح لينا، علاش انا اختي غادي نجمع هاد الاوراق هادو؟ في الاخر قالت لي اسمح لينا كنعتذروا منك، انت راديو الصدر غيبقى عندك. اشنو غندير براديو الصدر؟ غنتبخر به؟ شنو غندير انا براديو الصدر؟ اش غندير به؟ اش غندير به انا؟ 120 درهم زايدة فيا والله. بلعه ديال الاوراق، بلعه هاد البكالوريا، هاد الدبلوم، هاد l'informatique، هاد الراديو الصدر، هاد وبلعه ديال الاوراق باش تخدم ب 3000 درهم بالسميك ب 2700 درهم، بلعه ديال الاوراق. وفي الاخر ما يقبلوكش عباد الله، في الاخر يقولك اسمح لينا. واحد السيد قلت له خويا شنو وقع جيني من الاخر؟ قال لي خويا بلا ما تبقى تغوت بزاف وبلا ما تهضر بزاف، راه بلاصتك راه دخلوا فيها شي واحد اخر اللي كيعرفوه، شباك صاحبي دخلها تما كاين يا الو شي مسؤول تما، الو السلام عليكم راه ولد خويا ولا ولد اختي ولا بنت اختي ولا صاحبتي ولا عم الله شكون هي، صافي جريو على هذاك ما عندنا ما نديرو به. اهانه والذل وكل شيء، وفي الاخر يقول لك اسمح لينا. في الاول يقول لي اسمح لينا ما تقبلتيش في l'entretien، لا اسمح لينا خويا، ماشي حتى ندوز l'entretien وتعيطوا لي وجمعنا الوراق وكتقول لي حنا محتاجينك نهار الجمعة في الصباح باش تخدم. conversation ديال الشركة اللي هضرت معايا والوثائق اللي قالوا لي جيب لينا، ها هما، ها هي ال conversation وها الوراق اللي قالوا لي خاصك تجمع لينا، ها هما كاملين. واحد البنت مسكينه كتبكي بنت كتبكي، حتى هي دازت نفس التجربة، وها هي غنخليوها تهضر معاكم. ما كاينش غير بنت، كاين بزاف ديال الشباب، ولكن هي بغات تهضر، قالت ما بغيتش نبقى ساكته، بغيت نخرج هادشي اللي في قلبي. انا حسبي الله ونعم الوكيل، هذه اول حاجة غنقولها. انا جاية من قنيطره، عيطوا ليا اجي دوزي l'entretien، واحد البنت حطت ليا ال CV ديالي في الشركة، قالت عيطوا ليا اجي دوزي l'entretien. جيت من قنيطره جاية غير عند الناس جالسة عندهم، مشيت دوزت l'entretien، قالوا لي سيري حتى نعيطوا لك. صافي غدا باش نرجع في حالي، شفتهم ما عيطوش، جمعت حوايجي باش نرجع في حالي. النهار الاول ديال رمضان حتى البارح كيعيطوا عليا الو جمعي الوراق راه محتاجينك تبداي معانا غدا ضروري خصك تبداي معانا. مصيفطه ليا les pièces اللي غنجمع، صيفطاتهم ليا في الواتساب. مشيت نهار وانا كنجمع في les pièces، ومع العلم انني ماشي بنت المدينة، يعني ما كنعرفش فين نمشي، ما عارفاش commissariat فين غندفع حسن السيرة، ما عارفاش فين غنمشي ندير الراديو ديال الصدر، يعني صعوبة لقيتها، واجهت واحد الصعوبة باش جمعت هذوك الوراق. قلنا ماشي مشكل، المهم اننا غنخدموا، والفلوس غير مسلفاهم باش مخلصة ديك 80 درهم ديال الراديو، باش خلصت 30 درهم ديال حسن السيرة. عندي la licence في l'économie، la licence في l'économie، وما لقيتش خدمة في ال domaine ديالي وهكاك، وقلت ماشي مشكل واخا نخدم opératrice ماشي مشكل. ملي مشيت باش غندفع ليهم اللي غندفع ليهم les pièces، قالوا لي تسناي، بقيت ساعتين وانا واقفة كنتسنى. في الاخير خرجت عندي وحده قالت لي غتعاودي l'entretien، ماشي قالت لي غتعاودي l'entretien نيشان، قالت لي يلاه معايا. ملي دخلت حتى كنتفاجئ انهم غيعاودوا لي l'entretien، داروا بيا هما ثلاثة الناس داروا بيا، كل واحد كيسولني سؤال في شكل، جاوبتهم عادي بحال اللي دوزت l'entretien النهار الاول، بحال اللي جاوبتهم قلت لهم لا يعقل انكم دوزوا لي l'entretien المرة الثانية وانا جامعه les pièces. صافي قلت ماشي مشكل. خرجت قالت لي خرجي تسناي برا، خرجت كنتسنى برا عاوتاني ساعة وانا واقفة كنتسنى. قلنا ماشي مشكل. في الاخير كتخرج عندي بكل وقاحه كتقول لي سمحي لينا اختي ما تقبلتيش معانا. راه لا يعقل انك تقولي لي جمعي الوراق وانا مدوزه l'entretien وتعيطي ليا وتقولي لي ضروري تبداي معانا وتقولي لي جمعي الوراق، وخاسره الفلوس، خاسرة الوقت، خاسرة خدمة اخرى، عيطوا لي خدمة اخرى وما مشيتش ليها بسببهم هما، وفي الاخير تقولي لي اختي سمحي لينا ما تقبلتيش معانا. وشنو هو السبب؟ الله اعلم شنو هو السبب. تخيل معايا اخي المسؤول لو كانت اختك ولا بنتك في هذه الوضعية اللي فيها هذه البنت هذه، جاية من مدينة قنيطره باش دوز لها l'entretien وتقول لها سيري تنعيطوا لكم، ولا تعيطوا لها تقول لها جمعينا الوريقات، وتجي من قنيطره عاوتاني ومسلفه ومكلفه وتجي باش دوز تجمع الاوراق، وفي الاخر تقول لها سمحي لينا ما تقبلتيش معانا. وفي الاول ملي دوزت لها l'entretien ما تقبلوهاش، تقول لها سمحي لينا ماشي. ولكن هذا الشيء كتكون انا البلاصة ديالها والبلاصه ديالي والبلاصه ديال الشباب كاملين اللي راهم هنايا راه عمرات. هذه هي الخلاص، عمرات باك صاحبي او الرشوة. وهذه اخر مرة واخر فيديو غنهضر فيه على شي شركة ولا غنفكر انني نخدم في شي شركة.